هو ده انت حفوده، هو ده هو ده يا ابن اللذين كل ما هربين، يا ابن اللذين عايز كل ما هربين. ما تكرش انك تعجبني، ما تكرش انك تعجبني، بس واحدة واحدة عليا اصل انت كل نجس. قلت يا بنت وليت علي معاك مش خارجة، انت بتقطع اسنان يا ابراهيم، انت تقطعت زبالة، بتقول علي ان هو الرخيص ده، انت تطلعت ارخص منك. يلا يا زبالة جابك الاعرف وامرك وهتندف. اوعى اهدى شوية. خلاص يا سلسة معلش احنا اسفين، هيصوا يا جماعة هيصوا وانبسطوا. يلا يا شوشو اشتغلي، يلا يا استاذ غني، هيصوا يا جماعة. ايه يا ابراهيم؟ بقول لك ايه يا جدع، شكلك كده حواراتك ومشاكلك بقت كتير، انا مش عايز لبش يا دار. دي بنت لازقه وده رامي جبتتها عليا، انا اسف مش هتحصل تاني والله ما هتتكرر تاني. لا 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 خلاص انا مش هتفهم الشغل ده. معلش يا دار سماح، نكسات عقل ودين، بس هيما مسيطر واللي جوه الشغل مش هيخش على اللي بره تاني. ولا هي هيما؟ صح سامع سامع. يلا اتفضل شوف شغلك، يلا من هنا ياد، ركز ياد، يلا